الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وآله وصحبه ومن اختفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن حاجة جديدة النهاردة. هنتكلم عن الدرات. لو الإنسان شاف إن هو بيدرت أو بيخرج ريح يبقى ده كلام رديء عنده أو نازلة تنزل بيه، يعني ممكن ينزل عنده تعب أو هموم أو قرف أو حاجة شايلها، وممكن يدل الدرات على تفريق الجماعات والخبر المرجف، وربما دل على الحمق والاستقلال بالناس، وربما دل على الكذب او الكلام الفاحش او الصوت الخارج عن الضرب. واللي يشوف ان الريح بتخرج منه وليه صوت فبيتكلم كلام قبيح، واللي يشوف ان هو بين قوم وخرجت منه ضرطة من غير ارادة فانه يأتيه فرج من غير غم وعسر يخلص منه، ويكون فيه يعني امور تعب وشنع. وانضرت متعمد وكان ليه صوت عالي ورائحة مش حلوة يبقى ده بيتكلم كلام قبيح او بيعمل عمل قبيح وبينال سوء ثناء على قدر يعني الرائحة وتشنيع بقدر الصوت. فإن كان الريحة من غير صوت يبقى ده ثناء قبيح من غير تشنيع. وإن ضرت بين قوم فإنهم إن كانوا في غم أو هم أو فرج يعني يتفرج عنهم، وإن كانت تجارة هيربح فيها، وإن كان في عسر هيتحول ليسر، وإن ضرت بجهد فإنه يؤدي ما لا يطيق فإن ضراته سهلا وانتقال إلى حال أحسن. وإن ضرت ضرطة ورافقها ريح نال عز ورفعة بسفر، ولكن تتفرق أموره وتنجلي غمومه ويرجع سالم. والضرات بالفم في المنام يدل على الزلل في الكلام. أيوة، أي حاجة تخرج من الفم يبقى ده كلام بيخرج من الفم، أو حادث يحدث في الفم، أو عاهة تشينه، أو طباع رديئة تعيبه. سبحان الله. طيب لو الواحد شاف إن عنده ضيف بيضيفه، الضيافة في المنام بشارة بولد، واللي يشوف الضيوف ومراته مش حامل يبقى هينال الحمل والرزق قريب. لو هو مراته ما بتخلفش يبقى هينال رزق واسع. طيب الضيافة بتدل على اجتماع الخير، واللي بيشوف ان بيدعو قوم للضيافة فده معناه ان هو هيترأس قوم وقدوم غائب واشياء تتجدد لصاحب الرؤية وانتقالات واشياء حلوة تبقى عنده. طيب الضب في المنام، الضب لو انسان شاف ان عنده ضب او قدامه يبقى ده رجل عربي بدوي بيخدع الناس في اموالها، وممكن صاحب الرؤية يمرض، وقيل يعني امور تبقى وحشة، وربما يعني تدل على الشبه في الكذب او المجهول النسب والعياذ بالله. طب لو شاف الضبع عدو ظلوم ومكايد. سبحان الله. والضبعة امرأة ساحرة مش حلوة، واللي بياكل لحم الضبعة فقد سحر له وهو لا يعلم. سبحان الله. واللي يركبها يبقى هيتزوج امرأة. والضبعة العرجاء تدل على امرأة ساحرة، وعلى امرأة رجل ليس بذي حسب ولا بمعروف، وتدل أيضا على الكذابين والخداعين والغشاشين. وسبحان الله يعني أحيانا بيبقى غدر وكده، وربنا يستر وربنا يقدر الخير. وبرضو ديت هتبقى أمور وانتقالات وأشياء تتغير عند الإنسان. طيب لو شاف إن هو عنده ضبع واخد من عظمه او من شعره يبقى هينال امرأة ياخد منها مال وياخد منها شيء. سبحان الله. ولو شاف بقى عنده ضأن في البيت، الضأن ده لو شاف ان الضأن مسلوخ يبقى حد هيموت في البيت ده. ولو شاف ان هو بيرعى الضأن يبقى هو هيرعى ناس من العرب ويسوس ناس ويصيب غنيمة ويملك ناس، واكل لحم الضأن خير كتير هينفعه. طيب الضفدعة، واحدة بتقول انا شفت ضفدعة عندي في البيت. الضفدعة ديتي صحبة وامرأة جيدة المنفعة، وامرأة ذاكرة، وامرأة حرة طاهرة ذات دين وخشوع وما بتأذيش حد. فاللي يشوفها ما يخافش يا جماعة. وديت هتبقى انتقالات وبشارات للخير وسعادة وهنا وامور تتجدد عند صاحب الرؤية، ويتجدد اموره واحواله وينتقل لحال احسن من الحال اللي هو فيه. ونشوفكم على خير في امان الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.